هاي البنت تيجي تساعدني، والله تعبت من شغل البيت. يا خليني اروح اشوف غرفتها، جننتني يا اف. شوفوا البيت كيف مكركبة ومتركت لي كل هالشغل. خليني اشوفهم، حتى غرفتها مكركبة. يا شوف ايش ده ايش ده، oh my God، الله كركبة تركيت كركب يعني. حتى خزانة تشوفوا ايش ده ايش ده. خليني اروح، يا الله وينها بس وينها؟ حطيت لي هون الكاميرا يا جنب الاسانسير. لك وين هاي البنت يا سارة؟ سارة سارة، بعتي بهاي الخيمة. ايه ماما، من الصبح بناديك ما سمعت. طب لو تشوفي غرفتك والبيت كيف مكركب البيت، لو ليش ما تساعدين؟ بس ماما شغل البيت سهل. شو سهل؟ سهل والله. حتى عن مارشميلو. خليني اكل حباية جنن. وعامل طالبة بيتزتين، علبتين بيتزا بس لو واحدة، وعصير كمان. والله محلية القعدة. ماما زهقت بغرفتي فاجيت هون. مع انك قلت شغل البيت اسهل سهل يعني. ماما ايش رأيك نعمل تحدي اليوم؟ ايش؟ انه انتي تصيري يعني نتبادل الادوار، تنظفي البيت وهيك وانا بضل مرتاحة مثلك. شو هلا غيرتي رأيك؟ مو قلتي انه شغل البيت سهل؟ لا سهل يعني، طبعا ما غير رأيي. Okay يلا bye. طب ماما بس بيتزا واحدة وانتي كلي بيتزا الثانية، طالبة هون اثنين. خليني اكل ماما. مع السلامة. يا الله ليش قلت انه شغل البيت سهل؟ my God شوف بس البيت مكركب تكركيبة. يا خليني هلا ابلش بالفطور، ما عملت حتى الفطور. شوف هاد الساندويتش خليني اكله، كنت عملته قبل بس ما اكلته. خليني ابلش احمص الخبز. Okay okay كمان وين الخبز؟ وين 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 وين, وين؟ Okay هون خليني احمص شي حب. Okay حمصت كمان الخبزات، خليني اروح احطهم في الطاولة او الترابيزة. Okay هلا ايش اعمل؟ في هون دجاج، خليني اعمل ساندويتش بالدجاج منيح. خليني اخذ من هيدا الخبز احطه، هو ريحة بتجنن. Okay وكمان لازم لي دجاج تانية، وين الاقيها؟ ما عندنا دجاج، خليني اعمل لحمة ممكن. خليني اروح اعملها. خليني اخذ الطاوة اول شي. Okay خليني احط اللحمة، خليني اروح احطها هون. خليني احط الطاوة. تمام خليني اجهز هاي عشان اروح اشيل بيها اللحمة. اوه بجنن. خليني اخذ طبق من هون. والله ما مرتاحة وانا ضالة هون. ايش ده؟ Okay اوه. تمام حطيته. خليني اخذ كمان الطاوة هون. والريحة بتجنن. خليني احطها هون اللحمة. My God. Okay خلاص عملت. انا اصلا انا بحب الساندويتش، امي تحب هيدي اللحمة. خليني احط كمان اخذ لي جبنة اعملها بالخبز كمان بيجي منيح ساندويتش. اعمل ساندويتشين. Okay خلصت السفرة الحمد لله. خليني اصب ال coffee من الكاسات. Okay انا بحب وين الكاسات؟ الله ما بعرف حتى ماما وين تحط الكاسات. امي عملت ترتيب خاص بالبيت. Okay صبيت كمان القهوة. خليني اروح انادي بنتي. ماما ايه ايه والله حلت السفرة. اها ايش بدك؟ ماما بتكلم عقل. خلص جهزت السفرة، خلص جهزتيها، خليني اكل هدي البيتزا. لا ماما بس انا عاملة اكل. اعمل مثلك لما انا اطبخ، اضل اطبخ كل النهار، بعدين انت من الاخير تروحي تطلبي لي بيتزا. بس ماما تعبت. ها انا كمان بعمل هيك. شوفي شوفي، هم نم نم نم. ماما خلص انا شبعانة، اعمل مثلك بالضبط. Bye ماما. اترك الاكل هون بس اشرب ال coffee تبعي عشان اصحصح. انا هيك اعمل لماما. Oh my God, oh my God. صراحة خلينا هلا اطلع انظف البيت. دقيقة دقيقة، خليني ارجع هيدا الخبز هون. بسم الله، ايش صاير لي؟ شوفوا التكركيب، يا مين بكركب؟ باين انه انا. Okay خليني اشعل الشمعة هون واحط هدول هنا هيك. Okay تمام. يا علي، شنطتي تبع تركيا لساتها هون، ملابسي شو بعمل هون؟ What؟ ايش بعمل هون؟ استغفر الله، يا الله يا كريم، ما تعبت. خليني اخذ هذه الشنطة فوق. ايش هذا بعمل هاد الكرسي هون؟ ايش صار بالاسانسير؟ حتى ملابسي. خليني اطلع على الغرفة على طول. What؟ ايش my God، بسم الله، oh my، وش ده وش ده وش ده وش ده وش ده وش ده؟ الله، ايش بعمل هدول الكاميرات هون؟ خليني بس الله اتركهم هون. يا وش ده؟ امي عملت اكثر تحدي ترفز منه. Oh my God، خليني هلا ابلش. هدي وين احطها؟ سافرت تركيا وندمت. أكثر إشي لما أجي من تركيا بلش إني أرتب. يا روج بأي مكان. شوفوا شنط اشتريته من تركيا، شوف بجننوا. في ثلاث ألوان، حبيت الثلاث ألوان، في كمان ألوان بس أنا حبيت هدول الألوان. Okay ف yeah خليني اتركم بهيك الشنطة كمان هيدا خلاص. طبعا حتكون. وهيدا كمان التليفون حبيته، لقيته بتركيا، يعني لا انا اخذته معايا بس لقيت واحد مثله. ارجع الميك اب هون على الطاولة. جايبة 50 سيدي معي، شوفوا 50 واحد. ايش ده؟ شوفوا 3. Oh my God، اخيرا guys هون حطيت، شوفوا كل الشنط وشوفوا كلهم هون. وهدول الشنطتين فيهم اكل جبتهم من تركيا، يعني نادر. شوفوا مثل هذا هيك اشياء يعني. وشوفوا بالله عليكم الملابس، لا بس انتو حكموا. Oh my God. وهيدا ال lunch هيك حبيت اخذته كمان من تركيا، شي في كمان شوية. وهون بغرفتي كمان حطيت هيدي انام فيها بتجنن، حاطة فيها كمان هيدي الكتكوتة، يعني هدول الكتكوتات. شكرا نقول انام هون. شوفوا هون مليون تليفون، هيدا وهيدا وهيدا والكمبيوتر، ما بعرف ايش، المهم يعني اشياء كتيرة. وهون حاطة سناكات عشان اكلهم بالليل. هون ليش حاطة هيدي ال candies هون؟ لازم هون تكون. المهم وكمان كمان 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 شوفوا هيدي كيف حلوة هيدي البطريقة، حطيتها هون عشان اجلس عليها. Okay وهون حاطة الميك اب وهيدي اللعبة وهيك اشياء. وهون لو بتسألوا هدول الاثنين هيدي عشان بعرف ارقص فيها، هيدي للرقص يعني جايبتها اشتريتها، وهيدي للسبا لليوغا هيك اشياء. حبيتهم اشتريتهم، يعني اهم شيء اشياء خليني احطهم هون. وهلا خليني اروح ابشر ماما او بنتي اني خلص عملت كل الاعمال او كل. ماما خلصت، خلصت ماما والله تعبت. هلا عشان تعرفي كيف انا بتعب لما اقولك تعي ساعديني. الله يعينك ماما، والله حسيت ساعدك، بس خلينا نكمل التحدي please ماما. بدي اكمل سهرتي بالخيمة، لسه ما كملت مسلسلات وهدول الاشياء. okay شكرا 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 ماما، شكرا كثير. مع انك نظفتي غرفتك، اها كل شيء كل شيء نظفته وطبخت كمان. تمام يلا مع السلامة. مين يختم الفيديو؟ انا مع guys. وهذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وحبيتوا. اذا حبيتوا تعملوا like و share و subscribe، وصلت فيديو 50,000 like. بس احبكم، bye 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 guys. خلينا هلا اشوف ايش اذا عملت غدا منيح او لا. خليني اشوف ستيك اذا والله عملته حلو. خليني اشرب الكافي تبعي. خليني الم هيدي السفرة، لو بس كملتي لمها يا okay ماما. ايش؟